بونجور مي شير زلاف، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. واليوم كيف ما وعدتكم غنشوفوا اون سيري ديكزيرسيس ديال الدرس الاول ديال الميكانيك اللي هو لا غرافيتاسيون يونيفرسال. فوالا غنشوفوا 3 زيكزيرسيس شاملين على كاع المحاور ديال الدرس. كيف ما كتشوفوا بان لاشين قريبه نورمالمون توصل ل 50,000 ابوني، وهادشي بالفضل ديالكم. كنتمنىكم يعني تساهموا في هذه الحمله هذه باش نوصلوا لاشين ديالنا ان شاء الله ل 60,000 وبوركوا با حتى ل 100,000 باذن الله، وهذا الشيء كامل بالفضل ديالكم. وكنوعدكم ان شاء الله غادي نخدم معكم يعني لو ماكسيموم، يعني نديروا جهدنا كامل معكم والكمال على الله ان شاء الله. قبل ما تشوف هذا الفيديو حاول دير لايك داكور وبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالك. بدا تخدم لي زيكزيرسيس اي ابخي عاد تفرج في الفيديو باش تكومباري لي ريبونس ديالك مع ديالي. دونك نبداو بالاكزيرسيس الاول. الاكزيرسيس الاول خاص بلا بارتي ديال لا نوتاسيون سيونتيفيك، الكتابه العلميه، داكشي ديال الماط الى غير ذلك. وغنشوفوا لوردر دو غروندور. الناس اللي مازال ما فهموش هادشي مازال غنشوفوا هادشي دابا في هاد الاكزيرسيس داكور. دونك عطاونا هنايا لا ديستونس اونتر لا تير اي لا لون، المسافه ما بين الارض والقمر قالوا لنا تقريبا كتساوي هي 380,000 كيلومتر. انا اول حاجه خصني نكتب الكتابه العلميه بالمتر، يعني غنحول هذه للمتر غتولي هي 380. كانوا عندها 3 الاصفار، الا بغيت تردها بالمتر غنزيد لها واحد 3 الاصفار اخرين، يعني اولا غنحولها للمتر يعني حيت هي في الكيلومتر. عاد من بعد عندها ليكريتور سيونتيفيك ديالها. ليكريتور سيونتيفيك عندي الفاصله هنا غنحولها حتى لهنايا. ضروري داك العدد خصو يكون محصور ما بين 1 و 10. دونك هي 3.8 مضروبه في 10 أس شي حاجه. الاس هذه الفاصله حولتها على اليسار، دونك الاس غادي يكون بوزيتيف موجب. غنحسب شحال عندي من العدد هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك 3 3 6 7 8 دونك 8. دونك الكتابه العلميه وبالمتر هي 3.8 فوا 10 على بويسونس دو 8. هي راه درتها بالمتر مزيان. دابا بغيت لوردر دو غروندور. لوردر دو غروندور كناخذوا هذا العدد ا، كنلاحظ بانه صغر من 5. كنشدوا هذا 10 كنخليوها اس ان، يعني هنا اس ان عندنا هي اس 8. بحال ما كان عندنا هذا العدد ا كبر من 5 لوردر دو غروندور كنشد هاد لا بويسونس ديال العدد 10 وكنزيد عليها واحد لواحد. دابا كون كانت انا مثلا 7.8 كبر من 5 هذه كتغرد 10 اس 9. دونك هنا غنخلي 10 اس 8. الا قال لك الاستاذ علاش تقولوا باسكو 3.8 اي انفيريور دو 5. هذه هي القاعده. نشوفوا ليكزومبل الثاني. ليكزومبل الثاني عطاونا لا ديمونسيون دون موليكول، الابعاد ديال واحد الجزيئه اللي كيتقدروا بالوحده ديال النانومتر. دونك هنا عندنا نانومتر. نانومتر كيتعتبر من لي سو مولتيبل ديال المتر، من الاجزاء الصغار ديال المتر داكور. خصني اولا نحولوا للمتر. باش نحول من نانومتر للمتر راه قرينا هذا الشيء. دونك تقدروا ترجعوا الفيديو في الديسكريبسيون الجزء الثالث ديال الدرس كنشرح فيه هذا الشيء اون ديتاي. دونك كنديروا 2 فوا 10 على بويسونس دو موان 9. دونك الا بغيت ندوز من نانومتر للمتر كنضرب في 10 اس ناقص 9. مزيان. كنلاحظ بان ديجا هذه راه كتابه علميه. علاش؟ حيت هذا العدد ا راه محصور ما بين 1 و 10 وهو مضروب في 10 اس. دونك الكتابه العلميه هي 2 فوا 10 على بويسونس دو موان 9. الا بغيت لوردر دو غروندور كنشوفوا العدد ا. العدد ا هو هذا هو ا. كنشوفوا كي داير جا صغر من 5. الوغ كنخليو 10 اس كيف ما هي. دونك كتبقى ليا 10 على بويسونس دو موان 9. بحال ما كون كانت عندنا هاد ا هي 6 ولا 7 كنا 10 اس ناقص 9 غنزيدوا عليها 1. فوالا. نشوفوا المثال الثالث تا هو بنفس الطريقه. عطاونا لو غايون دو لا تير، شعاع الارض كيتقدر تقريبا ب 6400 كيلومتر داكوغ. اول حاجه عطاني بالكيلومتر، دونك غنحول 6400 كيلومتر للمتر. شحال كنزيدو من صفر من الكيلومتر للمتر؟ 3 الاصفار. دونك 6 4 0 0 غنزيدو 3 ديال الاصفار. بغيت ندير كتابه علميه يعني خصني واحد العدد ا مضروب في 10 اس شي حاجه داكوغ. عندنا الفاصله هنا خصها تولي هنا، حيت خصني العدد ا يكون محصور ما بين 1 و 10. دونك هي 6.4 فوا 10. حولنا الفاصله على اليسار دونك الاس موجب 1 2 3 4 5 6. دونك راه 10 اس 6. دونك غتعطيني 6.4 فوا 10 على بويسونس دو 6. لوردر دو غروندور سوا كنخلي 10 اس 6 هي 10 اس 6 ولا كندير 10 اس 6 زائد 1. امتى كنخليها كيف ما هي؟ الا كان هذا العدد هذا صغر من 5. كنلاحظ بان 6.4 اي سي سوبيريور دو 5.
هذه الحاله الثانيه كناخذوا 10 اس 6 اللي هي 10 اس ان وكنديروا 10 اس ان زائد 1 دونك كتعطيني هي 10 على بويسونس دو 7 يعني لوندغ دو كوندور عنده علاقه بالكتابه العلميه وبالضبط بهذيك 10 اس سواء كتخليها هي ولا كتزيد لها واحد. هنا عطاونا طاي ديال النوم طول او القامه ديال واحد الانسان كتقدر ب 1.70 متر. كنلاحظوا بان ديجا عطاوها لنا بالمتر دونك هي 1.70 فوالا. ولا بغيت الكتابه العلميه خصني عدد نحصر ما بين 1 و 10 مضروب في 10 اس. انا خليته هو الفاصله ما حركتهاش بالتالي هنايا والصفر حيت انا ملي كنبغي نكتب كتابه علميه خصني نكتب بهذه الطريقه عدد ا هو اللي كيعطي ليا كنديبلاسي الفاصله ديالو خصو يكون محصور ما بين 1 و 10 كندير 10 اس. هنا ديجا هي راه بالمتر يعني ما غتحولش غتبقى هكا ولكن خصني نبين ديك 10 اس 10 اس 0 في المتر هي 1 يعني راه بحال عندك 1.70. الا بغيت لوغدغ دو كروندور كنشوفوا هذا العدد هذا واش صغر من 5 ولا اكبر من 5. الا كان صغر من 5 كتكتب هذه هي الا كان كبر من 5 هذا العدد هذا كتشد هنا كتزيد واحد الفوق. دونك كنلاحظ بان هذا صغر من 5 اذا غتبقى لي 10 اس 0 اللي هي ديجا كتساوي 1. غايون داتوم ديدروجين عطاونا الشعاع ديال الذره ديال الهيدروجين شي حاجه اللي صغيره بزاف تقريبا هي 0.105 نانومتر. نانومتر هو وحده من الاجزاء ديال المتر. الا بغيت نحولو للمتر كنضرب في 10 اس ناقص 9 داكوغ دونك هي 0.105 في 10 اس ناقص 9. دابا انا هذا العدد هذا ما عنديش نحصر ما بين 1 و 10 حنا قلنا ديما هذا العدد هذا خصو يكون محصور ما بين 1 و 10 اذا انا نحرك الفاصله دابا ولكن على اليمين دونك كتولي لي هي 1.05 حركت الفاصله مره واحده اذا غنضرب انا في اس سالب حيت حركت الفاصله على اليسار بس واحد ديجا وعندنا عاوتاني 10 اس ناقص 9 غتولي لي هذه 1.05 مضروبه غنجمع الاسات هادو خاصيه ديال القوى دونك هي 10 اس ناقص 10. غادي نكتبها هنايا دونك هي 1.05 فوا 10 على بويسونس دو موان 10 ولكن بالنسبه لوغدغ دو كروندور كيتعلق بهذا كنشوف هذا العدد هذا صار من 5 كنكتب هذا كيف ما هو كبر من 5 كنزيد انا 1 دونك هذا صار من 5 دونك كتبقى لنا 10 على بويسونس دو موان 10. دوزو بالزربه نشوفوا ليكزيرسيس 2 عطاونا واحد لي دوني تما واحد المعطيات كيف ما كتشوفوا معايا في ليكزيرسيس. قالوا لنا بان الجي اللي هي l'intensité de pesanteur هي 9.8 نيوتن فوا كيلوغرام موان 1 دونك هادشي راه فوق الارض. ام تي لا ماس دو لا تيغ عطاونا تقريبا شحال لو غايون دو لا تيغ عطاونا الشعاع ديال الارض. مزيان هادشي فاش غينفعنا غنشوفوا لي كيسيون. عندنا لا كيسيون ا قال لي كيلي لا فالور دو بي. انا عارف بان بي هو لانتونسيتي دو بوا هي شده الوزن كتحسب بهذه العلاقه هذه صافي سالينا يعني اون فوا كنقرا السؤال خصني نعرف باش غادي نخدم. قال لي نحسب لو بوا دون بول ديال واحد الكريه وهاد الكريه هذه مالها لا ماس ديالها شحال كتساوي هي 800 غرام. قالوا لي نحسب القوه اللي كتطبق عليها الارض يعني هاد القوه دي بي شحال لانتونسيتي ديالها شحال بي ديالها داكوغ سور لو سول يعني بحال قلتي بان عندنا نورمالمون عندنا الارض وهاد لابول كاينه فوق الارض فوالا والارض كتطبق عليها قوه بي. بغيت نحسب لانتونسيتي ديالها. اولا غادي نقولوا نعلموا ان دونك غادي نقولوا اون سي كو نعلم ان لانتونسيتي دو بوا اللي بغاو نحسبوا هنا كتساوي ام ضروبه في جي داكوغ. هاد ام خصها تكون بالكيلوغرام عطاونا حنا ام باش بالغرام فوالا والجا هي راه عاطينها لينا ديال الارض مزيان. دونك قبل خصني نحول هذيك ام نحولها من الغرام للكيلوغرام. الوغ حنا كنعرفوا بان ام كتساوي 800 غرام. دابا خصني نحولها لياش للكيلوغرام. دونك ديجا وريتكم هادشي من المتر للكيلوغرام باردون عندنا من الغرام للكيلوغرام دونك من الكيلوغرام للغرام كنضربوا في 10 اس 3 ومن الغرام للكيلوغرام كنضربوا في 10 اس ناقص 3. دونك انا دابا في الغرام بغيت ندوز للكيلوغرام دونك غادي نضرب 800 فاش فوا 10 على بويسونس دو موان 3 وغتعطينا تقريبا هي 0.8 كيلوغرام. دابا عاد غادي نعوض ام ب 0.8 والجي غنعوضها ب 9.8 دونك بي ايت ايكالا ابليكاسيون نيميريك 0.8 انا حولتها دابا للكيلوغرام
وغادي نضربها في الجي. الجي هي شده الثقاله فوق سطح الارض هي 9.8 ولا 9.8. وغادي ندير واحد لابليكاسيون نيميريك تطبيق اعدادي 0.8 مضروبه في 9.8 غادا تعطيني 7.84 تقريبا. دونك ما ننساش لي زونيتي بي لانتونسيتي دو بوا ديال لا فورس دونك كتكون باش بالنيوتن. تري بيان نشوفوا دابا لا كيسيون بي قالوا لنا لا فالور نحدد لا فالور دو لا فورس غرافيتاسيونيل يعني ديال القوه ديال التجاذب اف اللي كتطبقها لا تيغ. شوف معايا مزيان لا تيغ على لا بول مزيان. يعني هنايا بحال باش نرسم لك مزيان عندي لا تيغ وعندي لا بول محطوطه الفوق داكوغ. هذا هو المركز ديال الارض وهذا هو المركز ديال لا بول. قالوا لي نشوف لا فورس ملي كنقول لا فورس اف الشده ديالها اللي كتطبقها الارض يعني تي على بي على لا بول. يعني بحال قال لك حسب لي اف دو تي سور بي. ولا بغيت نمثلها الارض شنو كدير لهذا الجسم هذا كتطبق عليه واحد القوه الاتجاه ديال الارض يعني في لو سونتر ديال الارض. دونك هذه هي اف دو تي سور بي. هذه هي لا تير وهذا هو لو كور بي. غادي نحسب الانتونسيتي ديالها. اولا غادي نكتب اف دو تي سور بي. ندير القاعده ديال الدرس هي غون جي نضربها في لي ماس ديال هذا الجسم نضربها في لا ماس ديال الجسم الاول اللي هو الارض نضربها في لا ماس ديال الجسم الثاني اللي هي بتيت ام على دي اس 2 اللي هي لا ديستونس بيناتهم. شنو هي لا ديستونس اللي بيناتهم؟ هي من هنا لهنا. نقدر نعتبر بان لا بول شي حاجه صغيره بارابور الارض يعني بالتالي هذا الجسم هذا راه غيكون صغير قد هكا. يعني المسافه اللي غتكون ما بين المركز ديال الارض وما بين هذا راه هو الشعاع ديال الارض راه هو ار تي. دونك غنعوض هاد دي اس 2 باش ار تي اس 2. دونك هي جي فوا ام تي فوا ام بتيت ام على ار تي او كاري. دابا غندوزو لابليكاسيون نيميريك. جي سي اون كونستونت ما عطاوهالناش في التمرين ولكن حنا عارفين ما كتغيرش هي 6.67 فوا 10 على بويسونس دو موان 11 مضروبه في لا ماس ديال لا تيغ. لي ماس خصهم يكونوا بالكيلوغرام. لا ماس ديال لا تيغ هي 5.98 مضروبه في 10 أس 24. هادشي كامل مضروب في الكتله ديال لابو اللي هي 800 غرام حولناها للكيلوغرام قبيله هي 0.8 كيلوغرام. هادشي كامل مقسوم على الشعاع اس 2 ديال الارض. الشعاع ديال الارض هو 5.98 باردون الشعاع هو هذا هو. دونك غادي نحولوه للمتر يعني 6 3 8 0. ملي كنبغيو نحولو من الكيلومتر للمتر حيت الوحده العالميه ديال لا ديستونس هي المتر كنضربو في 10 أس 3 يعني في 1000. صافي كندير واحد لابليكاسيون نيميريك. راه وريتكم داك المره باللي خصكم تكونوا كتعرفوا تحسبوا حيت ضروري في الفرض الاول غادي تستعملوا هذه العلاقه هذه. دونك كنكتب 6.67 كنمشي لهاد اكسبونونسيال يعني هاد في 10 أس اكس كندير الاس ديالي ناقص 11 كندير مضروبه في 5.98 بسرعه وغادي ندير نيشان هذه يعني مضروبه في 10 أس 24 عاوتاني مضروبه في 0.8 وهادشي كامل مقسوم ونكتب هذا العدد اللي عندي في المقام. ونسيت هنا واحد المساله انه هنا الشعاع اس 2 يعني هذه كامله راها اس 2 دونك مقسومه على 6 3 8 0 مضروبه في 10 أس 3 كلشي أس 2 دونك كتعطيني 7.83 وتقريبا هي من وراها 9 يعني غنقولوا هي 7.84 باش بالنيوتن. دونك هنا كتساوي تقريبا دونك هذه هي اف دو تي سور بي هي القوه الشده ديال القوه اللي كتطبقها لا تيغ على لا بول. السؤال سي قال لي كومباري قارن ليا سي دو فورس يعني لا فورس اللي حسبت الاولى ديال لو بوا ولا فورس الثانيه ديال لا فورس غرافيتاسيون. قال لي قارنهم كنلاحظ بان هذه شحال خرجت لي 7.84 وهذه تقريبا 7.84 وقال لي اي كونكلور. دونك هنايا قلنا لدينا كنلاحظوا بانهم متساويين. دونك غادي نقولوا بان بي est égal à la force gravitationnelle هي F de T sur B.
عندهم لا ميم فالور. دونك اي كونكلور يعني واستخلص يعني ماذا تستنتج، قول شنو هي الملاحظه. دونك هنا غادي نقولوا بان لي دو لانتونسيتي دي دو فورس سون ايغو، يعني الشده ديال القوتين لانتونسيتي دي دو فورس يعني الشده ديال القوتين ولا لي زانتونسيتي يعني سون ايغو يعني متساويين. ونقدروا نقولوا بان لانتونسيتي دو بوا راه هي لانتونسيتي ديال لا فورس غرافيتاسيونيل، يعني هما راه بحال بحال. بالنسبه لدي قال لي ليكسبرسيون دو لانتونسيتي دو بوزونتور، ما بغاوش نحسبوا لهم الجي. الجي حنا ديجا راه عندنا معروفه القيمه ديالها، قال لي يعطيني دابا العلاقه ديالها اون فونكسيون دو غنعبر على هاد الجي اللي هي شده مجال الثقاله بلا كونستونت بلا ماس دو لا تيغ او لو غايون دو تيغ. هادشي كنا درناه في الدرس. دابا في هاد الحاله هادي عندنا لو كور موجود فوق الارض مباشره. فوالا دونك بالنسبه لنا حنا اعتبرنا بان القوه اللي كتطبقها الارض على هذا لو كور هذا كتسمى هي بي، هي شده الوزن. وفي نفس الوقت هي راه القوه ديال الجاذبيه ولا ديال التجاذب الكوني اللي كتطبقها لا تيغ على لا بول، يعني راه في نفس الوقت كتساوي اف دو بي سور نورمالمون اف دو تي سور بي. وكنا جينا وعوضنا بي، دونك كنا قلنا اون عوضنا بي ب ام فوا جي، وهذه عوضناها بالعلاقه ديالها فوالا على ار تي او كاري. وكنا اختزلنا بهاد ام هادي وبقات لينا التعبير ديال الجي. الجي صغيره كتساوي جي كبيره مضروبه في ام تي كلشي مقسوم على ار تي او كاري. وهاني كتبت جي القاعده ديالها. الا بغيت نحسب هاد 9.8 اللي جات غادي ندير لا كونستونت دو غرافيتاسيون يونيفرسال اللي هي 6.67 10 أس ناقص 11 غنضربها في لا ماس دو لا تيغ اللي كتكون ديجا معروفه وغنقسم على الشعاع ديال الارض اس 2 غنلقاها كتساوي 9.8. وقلنا بان هذه شده مجال الثقاله على سطح الارض، حيت هنا تما قلنا سيغ لو سول وكنا سميناها جي زيرو. ومن بعد كنا عاوتاني شفنا ليكسبرسيون ديال جي اش وشفنا كيفاش كنحسبوا جي اش يعني شده مجال الثقاله اذا كان الجسم موجود بواحد لالتيتود واحد الارتفاع. وقلنا بان هاد الجي هادي كتفاريي سولون لالتيتود، يعني كل ما طلعنا بعدنا على الارض كل ما داك الجي كتبقى غادا وكتصغر. هادشي كلشي درناه في لوكور. بالنسبه ليكزارسيس 3 كيف ما كتشوفوا معايا تما قالوا لنا سيدي باللي عندنا lors de la nouvelle lune la lune est entre la terre et le soleil. ديما ملي كيعطيك اكزارسيس فيه ان تكست كنحاول نشيماتيزيو. ديجا في السؤال الاول قالوا لنا دير ان شيما. دونك شنو عندنا حنا؟ قال لك لا لون اي اونتر لا تيغ اي لو سولي. اول حاجه عندنا لا تيغ وثاني حاجه عندنا لو سولي. لو سولي شي حاجه كبيره وهنا عندنا لا لون. وقال لنا لا لون موجود ما بين اس ما بين تي وما بين اس ما بين لا تيغ وما بين لو سولي. دونك هذا هو لا لون. مزيان هذا هو لو سونتر دو لا تيغ هذا لو سونتر دو لا لون وهذا لو سونتر دو سولي. دونك عندنا 3 كور في التمرين. قال لي شيماتيزي ولكن هبط لي دوني معايا غادي تلاحظ بانهم عطاونا جي كبيره عطانا ام تي عطانا ام ال وعطانا ام اس، يعني كل واحد في هادو عنده واحد الكتله. دونك هذه الكتله ديالها رمزوا لها بام تي وهذه بام ال وهذه بام اس. مزيان من بعد عطاونا لي ديستانس دي تي اس. دي تي اس يعني هي المسافه ما بين فوالا. دونك عطاونا هادي رمزوا لها لا ديستونس هادي كامله بالدي تي اس، يعني المسافه ما بين لا تيغ و لو سولي. عطاونا شحال ومن لو سونتر لو سونتر عاوتاني عطاونا دي تي ال. دي تي ال هي ما بين الارض والقمر، يعني تي و ال يعني من هنا لهنا. هادي سماوها دي تي ال. خير دونك السؤال الاول قال لنا شيماتيزي لا سيتوياسيون سون سوسي ديشيل، يعني مثل لي هذا الشيء هذا بلا ما يعني تهتم بالسلم، يعني مثل داك الشيء كيف ما هو صافي. السؤال الثاني قال لي عطيني ليكسبرسيون ونحسب القوه لا فورس اللي كيطبقها والشده ديال القوه اللي كتطبقها لا تيغ على لا لون. حنا عارفين بان لا تيغ راه كتطبق قوه على لا لون ولا لون حتى هو كيطبق قوه على لا تيغ، وهاد لي فورس هادو سون دي فورس داتراكسيون غرافيتاسيونيل.
دونك الا بغيت نمثل هاد لا فورس هادي في شكل، شنو غادي ندير؟ غادي نشوف شكون هو اللي كيأثر. الارض كيأثر على القمر، دونك غنمشيو للقمر ونرسموا واحد لا فلاش كتشوف الارض ياك. دونك هادي هي اف دو تي سور ال، هي القوه اللي كيطبقها الارض على القمر. دابا قال لي نكتب ليكسبرسيون ديالها، غنجي غادي نقول اون فوالا. دونك اف دو تي سور ال لانتونسيتي يعني بلا سهم كتساوي جي مضروبه في لا ماس دو لا تيغ مضروبه في لا ماس ديال لا لون، كلشي مقسوم على المسافه بيناتهم. المسافه نرمزوا ليها دي تي ال، المسافه ما بين الارض والقمر. دونك المسافه دائما كتكون اس 2. دابا انا درت اكسبريمي، خديت نص نقطه قال لي كتب التعبير. دابا غادي نحسب الجي راه عندكم في التمرين كيف ما كتشوفوا راه هي 6.67 في 10 أس ناقص 11 مضروبه لا ماس دو لا تيغ. لا ماس دو لا تيغ راه عطاوها لنا حتى هي 5.98 مضروبه في 10 أس 23 مضروبه فاش راه بالكيلوغرام يعني بالوحده العالميه، وبالنسبه للقمر 7.4 مضروبه في 10 أس 22. هادو راه بالكيلوغرام يعني ما غاديش يتحولوا، كلشي مقسوم على المسافه اس 2. دونك المسافه اس 2 غناخدو دي تي اس هي 1.50 مضروبه فاش في 10 أس 11 مسافه اس 2. وغندير واحد لابليكاسيون نيميريك وغادي نشوف شحال غادا تساوي لانتونسيتي ديال هاد لا فورس. دونك 6.63 مضروبه في 10 أس ناقص 11 فوالا، كلشي مضروب في 5.98 في 10 أس 23، كلشي مضروب في 7.4 مضروبه فاش في 10 أس 22، كلشي مقسوم على 1.5 مضروبه في 10 أس 11 كلشي أس 2. دونك عطاتنا هي 1.31 في 10 14 باش كتخرج لنا هي بالنيوتن. دونك هادي هي اف دو تي سور ام. دابا قال لي ليكسبرسيون اي كالكول ديال لا فورس اللي كتطبقها لو سولي على لا تيغ. فوالا باردون قالوا لنا exprimer pour calculer la valeur de la force d'interaction gravitationnelle exercée par le soleil على la lune. دونك هنا خطا، يعني القوه اللي كتطبقها الشمس على القمر. دونك غادي ندير التعبير ديالها هو الاول، غادي نجيو غادي نديرو اف دو اس سور ال شنو كتساوي غون جي في لا ماس ديال السوليي في لا ماس ديال لا لون على المسافه بيناتهم، يعني المسافه ما بين اس ال ما بين الشمس والقمر أس 2. خصني نعرف باللي انا هاد المسافه ما عطاوهاش لينا معروفه، يعني انا خصني المسافه من هنا لهنا من هنا لهنا، هادي هي دي اس ال المسافه ما بين الشمس والقمر، وما عطاونا هادي معروفه وهادي معروفه. نقدر انا نستنتجها وغادي نقول بان هاد المسافه ما بين القمر والشمس كتساوي هي هادي كلها من الارض حتى الشمس ناقص من الارض حتى القمر. دونك غادا تولي عندنا ليكسبرسيون جي فوا ام اس مضروبه في ام ال على هادي ما عطاوناش معروفه ولكن نقدر نستنتجها، غنقول هي هاد المسافه ما بين الارض والشمس اللي كبيره. دونك ام دي تي اس موان دونك هادي كلها ناقص هادي، دونك دي تي ال كلشي او كاري باش تعطيني هاد المسافه هادي. وغادي ندير هنا ابليكاسيون نيميريك. دونك تقدروا ديروا لابليكاسيون نيميريك، غادي نعوض الجي بالقيمه ديالها 6.67 فوا 10 على بويسونس دو موان 11 فوا لا ماس ديال الشمس هي 2 في 10 أس 30 فوالا مضروبه في لا ماس الاخرى ديال لا لون اللي هي 7.4 مضروبه في 10 أس 22. راه بالكيلوغرام يعني الوحدات العالميه عطاونا هنا ما كاينش مشكل، كلشي على المسافتين ندير وحده ناقص وحده كلشي أس 2. شنو هي المسافه دي تي اس؟ راه عندكم تمايا هي الاولى 1.50 في 10 أس 11
وعطاونا الاخرى هي 3.84 في 10 أس 8. فوالا المهم حاولوا تركزوا في الكالكول باش ما تغلطوش. دونك غادي ندير لابليكاسيون نيميريك فوا جوج في 10 أس 30 فوا 7.4 10 على بويسونس دو 22 كلشي مقسوم. هنا خصني نفتح القوسين، دونك هما لي بارونتيز غنفتح القوس وندير 1.5 في 10 أس 11 ناقص غتكتب هذه كيف ما هي 3.84 في 10 أس 8 وتسد القوس. ها هي تسد القوس وغندير هاد أس 2، ها هي أس 2 ونشوف شحال غادا تخرج. هي 4.40 في 10 أس 20. دونك 4.40 في 10 أس 20. وهذه سي لا فورس ولا لانتونسيتي دو لا فورس اكزيرسي بار لو سوليي سور لا لون وراه كتخرج باش بالنيوتن. فوالا لي شير زيليف، كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. الناس اللي تصادفوا مع لا سيري نيشان خصكم ضروري تشوفوا لا بارتي الاولى والثانيه والثالثه ديال الدرس عاد تقدروا تفهموا معايا لي زيكزارسيس مزيان. كنتمنى لكم التوفيق، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.